السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك عليكم جميعا أعزائي الكرام، وكل عام وأنتم بألف خير. اليوم طبقنا زي ما شايفين الشفوت اليمني، بس قبل ما أبدأ حابة أذكركم بسبسكرايب لايك شير واضغطوا زر الجرس ليصلكم كل جديد. وإن شاء الله يعجبكم الفيديو وتطبقوه ويكون سهل وسريع بإذن الله. بالبداية عندي هنا أنا أستخدم اللبن الزبادي، ما أستخدم أبدا البرر ميلك اللي هو اللبن العادي. وعندي اللحوح اللي عملته كذا مرة وكذا شغلة، وحنزل لكم اللينكات أسفل. وعندي ملح وكزبرة ونعناع وفلفل أخضر. إذا حابين تستخدموا ثوم براحتكم، أنا ما أستخدم ثوم صراحة لأنه يكون طعمه قوي. هحط كل هذه الشغلات جوا الخلاط بهذا الشكل. طبعا الشفوت من أطيب المقبلات اللي تنعمل في رمضان. طبعا مشهورة عند اليمنيين، جدا لذيذ ورائع ويبرد على القلب ومميز جدا جدا، وفوايد عديدة فيه. أنا بستخدم زي ما شايفين الزبادي، أنا عملته قبل كذا بفيديو سابق، حنزل لكم اللينك أسفل. أصح بكثير أنه تستخدموا الزبادي من البتر ميلك أو اللبن العادي اللي هو السايل. حطيت مال علشان أخففه وحخلطهم مع بعض. طبعا بإمكانكم تستخدموا اللحوح اللي أنا سويته قلت لكم قبل كذا اللي هو الخاص فيه، أو ممكن تجيبوا ال ال الخبز الإيطالي أو أي خبز غير التوست. التوست صراحة ما حبذه، أو الخبز اللبناني. أي خبز ماسك نفسه ينفع بدال من اللحوح. طبعا في ناس تعمل الكمانة اليمنية تحطه جوا، بس أحس إنه فيه دسامة كثير يعني. الآن حبدأ إنه أنا أصب من الخليط اللي شايفينه قدامكم، وأرص فيه حبات أو رقائق اللحوح زي ما شايفين، جدا لذيذة. وبين كل طبقة وطبقة أحط من السائل اللبن. طبعا هالخليط اللبن ممكن تعملوه كتغميس مع السمبوسة، وممكن تشربوه شراب اللبن بالأعشاب زي كذا مع الثلج، جدا لذيذ ورائع يعني. هذا اللبن ممكن حتى تشربوه عادي. على بالنهاية حابة أنه أذكركم سبسكرايب لايك شير، واضغطوا زر الجرس ليصلكم كل جديد. وإن شاء الله تكون نالت على إعجابكم، وكذا هي صارت جاهزة. ولا تنسوا ذكر الله، ودمتم بألف خير.